يلا جلس تعلم الشينويه وبالدارجه. اليوم غادي نقراو كيفاش تقول السلام عليكم بالشينويه. السلام عليكم بالشينويه هي 你好. 你好. الا ترجمناها ترجمه حرفيه، 你 غتعطينا هي انت، 好 كتعطينا هي جيد، انت جيد، 你好. ولكن هاد 你好 ما كتقالش في اي case او في اي مناسبه، كتقال غير شي شخص، الا كان شخص واحد ولا كان شي صاحبك ولا شي حاجه. الا كان شي واحد كبر منك ولا شي واحد كتحترمه، مثلا الاستاذ ديالك ولا شي واحد كبر منك في العمر، كتقول 您好. 您好. في بلاصة ما كتقول 你 كتقول 您. 您好. 您好. بلاصة ما كتقول 你 كتقول 您. 您好. 您好. الا كانوا اكثر من شخص واحد، كانوا بزاف ديال الناس، كنقولوا 你们好. 你们好. 你们 كتعني هي انتم، 好 هي جيد، انتم جيدون، 你们好. ولا تقدر تقول 大家好. 大家好. 大家 هي everybody، هي everyone. 大家好. 大家好. كيفاش تقول واش انت لاباس؟ كيف حالك بالصينيه؟ كيف حالك بالصينيه هي 你好吗. 你好吗. كتخلي 你好 وكتضيف عليها واحد 吗. هاد 吗 كتستخدم للسؤال. 你好吗. 你好吗. كيفاش تقول انا لاباس، انا بخير؟ انا بخير بالشينيه هي 我很好. 我很好. 我 هي انا، 很 هي جدا، 好 هي جيد. بحال تقول انا جيد جدا، 我很好. 我很好. كيفاش تقول وانت؟ وانت بالشينويه مثلا رديتي على شي واحد 我很好، انا لاباس، بغيتي تسولو وانت، وانت كي داير، تقول ليه 你呢. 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 يلا قيد ما ينفعك وغبر، وقبل ما تغبر دير like و subscribe باش نكمل في هاد الفيديوهات هادو يكونوا طوال شويه. يلا نراك في الحصه القادمه.